بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا الله يا الله. الله الصمد الله الصمد الله الصمد. يا الله يا صمد يا الله يا صمد. الله هو الله هو الله هو الله. الله الصمد الله الصمد الله الصمد. يا الله وارفع لنا فإنك خير الرافعين. يا الله واحفظنا فإنك خير الحافظين. يا الله واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. يا الله يا صمد يا الله يا صمد. الله هو الله هو الله هو الله. الله الصمد الله الصمد الله الصمد. يا الله يا صمد يا الله يا صمد. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا حي يا قيوم يا الله يا الله. الله الصمد الله الصمد الله الصمد. يا الله يا صمد يا الله يا صمد. الله هو الله هو الله هو الله هو. الله الصمد الله الصمد الله الصمد. يا الله وارفع لنا فإنك خير الرافعين. يا الله واحفظنا فإنك خير الحافظين. يا الله واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. يا الله يا صمد يا الله يا صمد. الله هو الله هو الله هو الله. الله الصمد الله الصمد الله الصمد. يا الله يا صمد يا الله يا صمد. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري
وبارك لي في رزقي إن الله يرزق من يشاء بغير حساب يا حي يا قيوم يا الله يا الله الله الصمد الله الصمد الله الصمد يا الله يا صمد يا الله يا صمد الله هو الله هو الله هو الله الله الصمد الله الصمد الله الصمد يا الله وارفع لنا فإنك خير الرافعين يا الله واحفظنا فإنك خير الحافظين يا الله واهدنا ونجنا من القوم الظالمين يا الله يا صمد يا الله يا صمد الله هو الله هو الله هو الله الله الصمد الله الصمد الله الصمد يا الله يا صمد يا الله يا صمد اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي إن الله يرزق من يشاء بغير حساب اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي إن الله يرزق من يشاء بغير حساب يا حي يا قيوم يا الله يا الله الله الصمد الله الصمد الله الصمد يا الله يا صمد يا الله يا صمد الله هو الله هو الله هو الله الله الصمد الله الصمد الله الصمد يا الله وارفع لنا فإنك خير الرافعين يا الله واحفظنا فإنك خير الحافظين يا الله واهدنا ونجنا من القوم الظالمين يا الله يا صمد يا الله يا صمد الله هو الله هو الله هو الله الله الصمد الله الصمد الله الصمد يا الله يا صمد يا الله يا صمد اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي إن الله يرزق من يشاء بغير حساب
الأنعام. اللهم اغفر لي ذنبي ووسعني في داري وبارك لي في رزقي، إن الله يرزق من يشاء